بكم في troisième partie ديال code couleur de résistance. اليوم ان شاء الله on va continuer غنشوفوا الماركاج à 5 bandes. On a déjà vu le marquage à 3 bandes وشفنا ال 4 bandes واليوم ان شاء الله غنشوفوا 5 bandes. غنعاودوا نفس لو travail، غنحسبوا الريزيستانس ونحسبوا التوليرانس ونشوفوا لا بلاج اللي فيها هذيك الريزيستانس، يعني نفس الترافاي كيبقى يتعاود. بالنسبه ل 5 بوند الحاجه اللي فيها هو انها كتزاد لينا بوند اخرى. هنا عندنا 4 وكتكون عندنا الاخرانيه ديال التوليرانس. بالنسبه ليكزامبل اللي شفنا او ديبار كانوا كيكونوا عندنا دو شيفر سينيفيكاتيف، يعني الاول والثاني. بالنسبه ل 5 بوند كيوليو 3 شيفر سينيفيكاتيف، كناخذوا الاول والثاني والثالث، يعني هذوك لي 3 بوند الثلاثه الاولين كيكونوا هما دي شيفر سينيفيكاتيف. بالنسبه للكاتريام هو الملتيبليكاتيف، وبالنسبه للسانكيام هو التوليرانس. بحال كنديروا ازاحه، يعني الاخر كيولي هو التوليرانس والملتيبليكاتيف اللي قبل منه، وهذاك الشيء اللي بقى فهما دي شيفر سينيفيكاتيف. غنشوفوا ليكزامبل ديالنا. بالنسبه ليكزامبل ديالنا عندنا البوند الاولانيه هي لو روج، البوند الثانيه لو فير، الثروازيام بوند عندنا البلو، الكاتريام عندنا لو نوار، ولو سانكيام اللي هو التوليرانس عندنا لارجون. ديجا شفنا بانه التوليرانس ديال 3 بوند ما كيكونش انديكي، يعني ما كيكونش مرسوم لينا في يعني في هذيك الريزيستانس، فاحنا كنقولوا التوليرانس ديالو هو 20%. بالنسبه ل 4 بوند 4 بوند كيكون عندنا لو اور، ولكن شفت في دي زيكزارسيس كيقدروا ما يديروش غير لو اور، كيقدروا يديروا مثلا لارجون، المارون، الروج. يعني حنا نشوفوا شحال عندنا من بوند ونشوفوا الكولور اللي عندنا. الكولور اللي عندنا كناخذوا البورسونتاج ديالو كنخدموا به، نفس لو طرافاي اللي كنا درنا ديجا. بالنسبه لهاد ليكزامبل نحاول نكتب لكم هادو هنايا ونديروا هادوك لي شيفر ديالهم، وابري نخرجوا ليكزامبل ديالنا. بالنسبه للاول عندنا هو لو روج، قلنا الثاني عندنا لو فير، troisième c'est le bleu, quatrième noir et le cinquième c'est l'argent. بالنسبه للروج فاش شفنا في لو كور، ديجا شفنا في لو كور ديالنا لو روج لا فالور ديالو هي 2، لو روج الفالور ديالو 2. غنحاول نكتبها لكم هنايا، الفالور ديالو 2. الفير الفالور ديالو هي 5. بالنسبه للبلو هي 6، و لو نوار هو لو 0. وبالنسبه للارجون فانا كتبتهم لكم هنايا هي 10%. شنو قلنا هنايا؟ قلنا بانه عندنا 3 شيفر سينيفيكاتيف. غناخذ 3 شيفر سينيفيكاتيف، هادو غنكتبهم كما هما. هذا غيكون هو البورسونتاج، يعني كندير 10 فوا 10 على بيسانس 0، و 10 على بيسانس 0 هي 1 صافي. ونكتب ار ديالي، يعني الريزيستانس ديالي، الفالور ديالها. بالنسبه لار شنو غتكون هي 2 5 6 فوا 10 على بيسانس 0. نعاود نكتبها لكم هنايا، 10 على بيسانس 0 هي 2 5 6 علاش؟ حيت قلنا بان هذه الفالور ديالها هي هذه هي لا فالور ديال الريزيستانس. بالنسبه للتوليرانس كناخذوا الريزيستانس وكنضربوها في هذاك الفالور ديال هذاك الكولور اللي عندنا في الاخر. بالنسبه لهنايا عندنا الارجون الفالور ديالو هي 10%، غنضربها في 10%. ار هي 256 fois 10 sur 100. Tolérance, la valeur ديالو غتعطيني هي 25.6. علاش؟ حيت هنا 0 مع 0 غتمشي، و 1 sur 10 هي 0.1، ولا ضربتها في 256 غتعطيني 25.6. حنا خدمنا دابا التوليرانس ديالنا.
دابا نشوفوا لا بلاج فاش عندنا هذيك لا ريزيستانس. لا بلاج كنقولوا بانه ار، كيفاش كنا كنخدموها؟ كنقولوا بان هي لا فالور ديال ار ناقص توليرانس، وهنا كنديروا لا فالور ديال ار بلس توليرانس. لا فالور ديال ار شحال لقيناها؟ هي 256 ناقص توليرانس هي 25.6، وهنا غتكون عندي 256 فاصلة بلس باردون 256 بلس 25.6. ار ديالي غتكون محصوره ما بين 230.4 و 281.6. يعني بالنسبه لهاد الكود كولور فهو سهل، خاصني غير نشوف اين ماركاج عندي، واش ماركاج يعني شحال من بوند عندي. الا كانت عندي 3 كما شفنا في الديبار فهو ما كيكونش عندي هاد التوليرانس، كيكونوش راسمينو ليا، فكنشوف عندي 3 كنقول بانه التوليرانس هو 20%. الا كان عندي 4 بوند فهما كيكونوا راسمين ليا التوليرانس، والتوليرانس كنشوف الكولور ديالو، واش عندي اور فهو 5%. كنمشي يعني خاصني غير نعاود هنا ب5%، يعني نضرب في 5 ونقسم على 100. الا كان عندي الارجون كنضرب في 10 وكنقسم على 100. الا كان عندي المارون نضرب في 1 ونقسم على 100. ولا كان عندي لو روج هو 2 sur 100 وحنا غاديين. بالنسبه ل 5 بوند، 5 بوند فهي كتزاد فيها بوند وحده، وبالنسبه لهذيك البوند كتزاد عندي مع لي شيفر سينيفيكاتيف. يعني في عوض كنا كنشوفوا في الاول 2 شيفر سينيفيكاتيف، هنا كنشوفوا 3 شيفر سينيفيكاتيف. يعني الطريقه سهله. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا هذا الكود كولور. الا كانوا عندكم دي كيسيون خليوهم في الكومونتير، وما تبخلوش علينا الا عجبكم المحتوى انكم تابوناو معنا في لاشين وديروا جيم وبارطاج.